السلام عليكم. Je suis Antoine Carrello. Bienvenue chez Forever Living Product Maroc, dont je suis le directeur des opérations. L'entité Forever Maroc a été créée en 2006, 14 ans cette année, avec une société globale qui est présente depuis 42 ans, créée par un génie, Rex Maughan. Je sais que vous avez découvert sur la vidéo précédente l'univers de Forever. Moi, je vais vous parler de la magie de Forever Maroc. Cette magie, c'est tout simplement pour vous l'opportunité de choisir votre temps de travail, d'avoir une liberté financière totale et surtout de répondre à un besoin actuel, le travail à domicile et nos superbes produits à découvrir, nos produits de compléments alimentaires pour le renforcement des défenses immunitaires, les cosmétiques et l'ensemble de notre gamme hygiène. Bienvenue, je vous laisse maintenant avec notre directeur commercial, Saad Benkiran. شكرا انطوان. اذا السلام عليكم، معكم سعد بن كيران، المدير التجاري ديال Forever Living Products المغرب. مرحبا بكم معنا في هذا اللقاء الرقمي Discover Forever، اللي من خلاله تنكتشفوا شنو هي Forever، شنو هو العمل ديالنا Forever، وكذلك الخطوات اللازمه باش نكونوا المقاوله ديالنا بواحد الشكل صحيح ونكونوا ناجحين مع Forever. وماشي هذا هو كل شيء، ما نساوش اننا مع Forever تنقدروا نهتموا بالصحه ديالنا ونتهلاو فيها من خلال المكملات الغذائيه و les produits Forever. اخواتي اخواني، السلام عليكم، مرحبا بكم مره اخرى معنا مع Forever ونبيل العياشي. اليوم غادي نتحدثوا على مجموعه ديال المواضيع اللي تتهم واللي عندها علاقه ب l'aloe vera. كما تنعرفوا، l'aloe vera هي واحد النبته اللي فيها مجموعه ديال الفوائد اللي مهمه بالنسبه للجسم ديالنا. هذه الفوائد فين تتجلى؟ تتجلى في المكونات الغذائيه اللي فيها، بحيث انها نبته غنيه بالفيتامينات والاملاح المعدنيه ومضادات الاكسده، وهذا اللي تيخليها انها تتلعب دور مهم في الوقايه من مجموعه ديال الامور اللي تقدر تكون على مستوى الجسم ديالنا. فهي مهمه بالنسبه لسلامه وصحه القلب، مهمه بالنسبه لسلامه وصحه كذلك الجهاز الهضمي. وكيف ما تنقول لكم دائما بان الجهاز الهضمي ديالنا هو واحد تيلعب واحد الدور كبير، لان هذاك الجهاز الهضمي هو الاساس بالنسبه لتقويه المناعه. علاش؟ لان الا كان الجهاز الهضمي ديالنا مزيان فالجسم غادي يستافد من كاع داكشي اللي غادي ناكلو. الا ما كانش الجهاز الهضمي ديالنا مزيان فالجسم ما غادي يستافد من حتى شي حاجه غادي ناكلوها. والابعد من هذا ان كاين بعض الناس اللي تيعانيو من نقص ديال بعض المكونات الغذائيه، ماشي لانهم ما تياكلوهاش، لانهم تياكلوها ولكن الجسم ديالهم ما تيستافدش منها. علاش؟ لان الجهاز الهضمي ماشي في صحه جيده. لهذا فالاعتناء بالجهاز الهضمي يمكن يكون كذلك عن طريق تناول النبته ديال l'aloe vera، اللي هي غنيه بالالياف الغذائيه كذلك، واللي تتلعب دور مهم بالنسبه كيف ما قلت لتنقيه كذلك الجهاز الهضمي، وهذه نقطه اللي هي مهمه. بالاضافه لهذا، النسبه ديال الفيتامينات والاملاح اللي فيها والاملاح المعدنيه هي نسبه كبيره جدا، وهذا تيخلي اننا تتساعدنا باش نسدوا الاحتياجات ديالنا من مجموعه ديال المكونات الغذائيه. ف Forever Living Maroc تتقدم لنا مجموعه ديال المكملات الغذائيه اللي تتساعدنا باش نسدوا الاحتياجات ديالنا من هذه المكونات. وهذه المكملات الغذائيه كاين عندنا يعني مجموعه ديال الانواع. اولا كاين عندنا كما تنعرفوا les buvables او اللي تيتشربوا. بطبيعه الحال تنظن ان le point fort اللي كاين واللي كلشي تيعرفوا، يمكن غتكونوا جربتوه، يعني le gel d'aloe vera اللي هو عامر بمضادات الاكسده. وهاد مضادات الاكسده مهمين بالنسبه للجسم ديالنا ومهمين بالنسبه للسلامه ديال الخلايا ديالنا. علاش؟ لانهم تيساعدونا كذلك باش نتخلصوا من السموم الزائده، وتيساعدونا باش نتخلصوا حتى من الدهون اللي تتكون زايده في الجسم ديالنا. لهذا فمضادات الاكسده مهمه بالنسبه للسلامه ديال الجسم ديالنا وتتقي من مجموعه ديال المشاكل. وكاين كذلك عندنا بطبيعه الحال اللي ماشي buvables، نقدروا نسميهم، ما غنقولوش mangeables ولكن تيتخادوا. وكما تنعرفوا بطبيعه الحال كاين واحد la gamme اللي هي كبيره بزاف. غنبدا مثلا بلوميغا 3 يعني l'Arctic Sea. نقدر نمشي ل mon préféré انا، يعني الحب ديالي في les produits هو l'Active Pro B. علاش؟ لان كما قلت لكم قبيله مهم بالنسبه لسلامه الامعاء. الان كلشي تيهضر على les probiotiques والدور ديالهم بالنسبه للجسم ديالنا، ف l'Active Pro B يعني مهم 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 بزاف. وطبيعه الحال كاين عندنا les produits de la ruche، كما تنشوفوا هنا عندنا ال pollen، عندنا البروبوليس، عندنا la gelée royale. بالاضافه لهذا بطبيعه الحال كاين كذلك l'Arctic Sea، كاين الكالسيوم. فهذه مجموعه كبيره من يعني المواد ومجموعه كبيره من المكملات الغذائيه اللي مهمه بزاف بالنسبه للجسم ديالنا. بطبيعه الحال ما ننساش الثومه والزعتر. وكاين عندنا كذلك بعض المكملات اللي فيها الالياف الغذائيه بحال ال fibre مثلا، وهذه الالياف الغذائيه مهمه بالنسبه للوقايه من المشاكل ديال القبض، ومهمه كذلك تتساعدنا كيف ما قلت نتخلصوا من السموم ونتخلصوا حتى من الدهون والسكريات اللي هي زائده. شكرا لك سي نبيل العياشي، شكرا لك على كل هذه الكلمات. سعيده جدا ان نتلاقى معك اليوم في منتوج بجوجنا تنحبوه، بجوجنا تنحترموه، وتيسعدنا بزاف ويشرفنا اننا نمثلوه هنايا بالمغرب. اليوم جيت باش نتكلم مع كل المشاهدين والمشاهدات. على او نذكر المشاهدين والمشاهدات بالخصائص ديال كل منتوجات Forever اللي كل شيء تيعرفها، تتحترم الطبيعه، تتحترم البيئه، وتتبتعد كل البعد من المواد الاصطناعيه. فاليوم جبت لكم كل les produits ديال النظافة والعناية اليوميه، من le Bright، من le Evershield، من l'Aloe Soap، من sunscreen اللي وقيتو هذه لانه 30 SPF تيكون خاصو يكون معنا دائما في الجيب ديالنا او في ال sac ديالنا، لانه تيحمينا من الشمس، من اشعه الشمس، خصوصا وان اشعه الشمس دائما موجودة في المغرب، فليس عذر ان الصيف ما بقاش ما نديروش le sunscreen. تحتوي على l'aloe vera مع خليط من اعشاب ومن مواد معروفة جدا في النجاعه ديالها. تتعرفوا بان j'ai un coup de cœur هو le jelly اللي تنستعملو انايا كعنايه après هذوك اللسعات ديال les moustiques، تنستعملو من بعد ضربات الشمس، لكن تنستعملو كذلك كجل الشعر ديالي. شعري خفيف فما تنبغيش ندير ليه بحال دابا le gel ديال الاصطناعي. ف عصفورين بحجر، عناية وهذاك l'effet mouillé. كاين l'Aloe First اللي بزاف الناس يعشقوا الاعشاب وتيمشيو يقلبوا على ديك الخلطات اللي دايرة ضجه في المواقع ديال التواصل الاجتماعي. تيبقى دائما un risque ان هذوك الخلطات ما تكونش bien dosées، ما تكونش نقيه، فعلاش نمشيو ليهم alors que كاين منتوج مصادق عليه عالميا تيجمع اكثر من 13 عشبه، يصلح للشعر، للوجه، لكل شيء. نقدروا نخلطوا بيناتهم، هذه وحده من الوصفات ديالي، ونديرهم الشعر ديالنا، فالنتيجه تتكون عناية ومنظر جميلين. تتعرفوا طبعا بان le Bright من بين les best-sellers ديال Forever. علاش؟ لانه حتى هو تيحترم طبيعة الاسنان واللثه، هو ليس معجون الاسنان بل عناية بالاسنان، واكثر من ذلك فهو ما فيش مادة الفليور اللي اثبت عالميا انها مضرة بصحة الاسنان واللثه. هذا فيما يخص العناية اليومية بالبشره ديالنا والنظافة ديالها. Forever تقترح كيف ما قال سي نبيل العياشي عناية داخليه، عناية خارجيه، وكذلك مواد اللي تضمن لنا النضارة ديال البشرة ديالنا والشعر ديالنا. فهاد المواد كاين بحال la gamme bleue، كاين la marque Infinite اللي تنحماق عليها واللي شفتوني معاها شحال من مره. علاش تتعجبني هاد la marque؟ لان Forever تتحترم كذلك الغنى والتنوع ديال البشرة اللي عندنا في المغرب. فالبشره ديال 40 عام ماشي هي البشرة ديال 20 سنه، فانا من الناس ديال اكثر من 40 عام فتنستعمل l'Infinite. فهو منتوج اللي اصر واقول بان خاص المداومة فيه وخاصنا نستعمله بطريقة وتيرة متواصلة وطويلة في الوقت باش تكون النتيجة احسن وانفع للبشره ديالنا. المواد كلها فيها l'aloe vera، المواد كلها فيها اعشاب، فيها بحال العسل، بحال البروبوليس، مواد اللي تثبتت النجاعه ديالها في العناية بالبشره. علاش نمشيو ونديروا الخلطات بوحديتنا alors que Forever تتقترح علينا منتوجات مضمونه طبيا وعلميا وعالميا في النجاعه ديالها بالبشره ديالنا؟ فانا تنصحكم وتنتمنى ان كل السيدات والسادة المشاهدين انهم يعتنوا بالبشره ديالهم، يعتنوا بالصحة ديالهم كيف ما نبيل العياشي قال من الداخل، لكن كذلك من برا، مع منتوجات رائعة تتحترم الطبيعه، تتحترم البيئه، وتتحترم الانسان. نتمنى نلقاكم على خير ان شاء الله عما قريب. ما تنساوش تهلاو في ريوسكم. خليكم معنا نكتشفوا le staff Forever Living Products Maroc اللي كيرافقكم كل يوم. مرحبا بكم معنا في عائلة Forever.